لك هاي شنو؟ شنو ابوي؟ ايش جابك لنا؟ ايش عندكم؟ لك ايش جابك لنا العزة؟ ايش عندكم؟ عزة. عندكم؟ يما الولاد، يما الولاد، يما الولاد، بشرك راح الولاد. راح الولد، اللغاف. الله كريم، يطلع يا بعد بيتي. ايش وقت؟ ورا 400 سنة، ايش وراه؟ ايش عندكم ابوي؟ خالد مات. انا اخوك. بشوف. خالك مات، البقاء بحياتك يا بعد بيتي. مات خالك؟ اي. دي حملة خالهم. من تعرفه خالهم؟ زلمة زلمة زلمة، خالهم بطل عرق ساعة ما يطول بيده يا عم. ودي يحط ماي أمه دزلم زلمة. هسه لو خادم الشهرين ومي دمه يغاوي. انت على الشهرين؟ على الشهرين. يخدمهم بعدين. هناك يشبعون نعل يا عم. يما الولاد يا ابو على الطيبين تبجل يا عيوني. يا عيوني. سلمى يا سلامة بنت الأهل وياي والليل ما انا اخوك، هاولكم شنو عدل المرحوم؟ خاف رجعوه عدم صحة تسريح. ولك والله فواتح معدلة، لو عندنا هيك فاتحة نسوي 70 يوم يا بعد فاتحة وبيها صبايا. شنو ابوي؟ فواتحكم مختلط يا عمي. بالعافية بالعافية. ولك شنو هذا؟ والله كرهته سيدي. مصيبة مصيبة يا عمي، مصيبة وطاحت على راسي. ولكم أول ما وصلت المحطة لزق لي شرطة، بس عرفنا محافظات كذب. شنو منعوهم المحافظات؟ لا ليش؟ خاف رحلوهم وما أدري. لا عمي اهلنا انتم صدق كذب. مصيبة مصيبة وطاحت على راسي. شنو فهمني شنو؟ ولكم شلون ترضوها يا أهل الغيرة؟ لا يابا لا. ترضوها يا أهل الناموس؟ لا. ترضوها يا أهل الشرف؟